بسم الله الرحمن الرحيم. فعلاقة بموضوع الزلازل ونظرا للآثار التدميرية الناجمة عن الكوارث بصفة عامة وظاهرة الزلزال المستمر بالريف بصفة خاصة، فإنه من الضروري أن تقوم السلطات والمؤسسات المختلفة عاجلا بالتخطيط وعملية التخطيط والاستعدادات والترتيبات اللازمة لمواجهة الكوارث والتخفيف من آثارها قدر الإمكان إذا قدر الله. فتوعية المواطنين بإرشادات السلامة وكيفية التعامل مع المخاطر وتحسيسهم بأهمية الانخراط في المجتمع ليتحول الشباب من موضع الفرجة إلى المشاركة والمساهمة في التعامل مع المخاطر في حالة حدوثها، ولتفادي الأخطار والتقليل من الخسائر البشرية والمادية والنفسية. فالبرامج المتحدث عنها أو المقصودة هذه ستفجر الطاقات وتقدم خطط ومساهمات لمواجهة الأزمات، وتشكل وعي التطوعي، وذلك بالتنسيق طبعا مع السلطات والمتدخلين لمناقشة جميع من اللوجستيك، الانخراط، المواساة والتضامن، ومناقشة الإمكانات الممكنة لتخفيف من أثار الزلزال المتكرر الذي يجتاح منطقة الريف بأكملها، ومساعدة الضحايا إذا قدر الله. فعملية مواجهة الكوارث وحماية الأرواح والممتلكات تتم بتنسيق وتعاون مع الجهات الأخرى من خلال القيام ببعض الأعمال، منها تحليل الأخطار واحتمال حدوثها وإعداد خطط المواجهة للكوارث، ثم الاستعداد والتهيؤ من خلال تجهيز كافة الإمكانات المادية والبشرية والصحية، والتدريب على عملية الإخلاء والإيواء وإعادة الأوضاع إلى ما كانت عليه سابقا. فالكارثة تكون بإنذار بسيط أو بدون إنذار، وتتسبب في إصابات خطيرة أو تشريد أعداد كبير من أفراد المجتمع تفوق قدرة إمكانات أجهزة الطوارئ المختصة والسلطات المحلية في الحالات العادية. ومن ثم إذا كانت الهزات مرتفعة، يعني حوادث كبيرة، فتطلب تحريك وحدات من أماكن أخرى داخل الوطن أو خارج الوطن من أجل المساعدة. فمنطقة الريف حاليا تعيش كارثة طبيعية منذ شهرين تقريبا، لكن الإعلام الوطني بصفة عامة يتجاهل الحدث رغم الهزات المتكررة والتوتر المرتفع لدى الجميع والضغط النفسي لدى التلاميذ والمجتمع بصفة عامة، والضغط النفسي والعصبي الهائل، زيادة إلى نقص المعلومات والإرشادات من طرف الجهات المسؤولة. نعرف جميعا أن الزلزال ظاهرة طبيعية تتحكم فيه الطبيعة بقدرة الله، وليس للإنسان دخلا في أسباب وقوعها، ولكن قد يتسبب هذا الإنسان في زيادة حجم الخسائر المترتبة عن وقوعها بالإهمال وعدم اتخاذ الاحتياطات اللازمة والملائمة والضرورية للتخفيف من آثارها الضارة. فهدف هذا الفيديو هو المساهمة نسبيا في تقليل الأضرار النفسية والخسائر في الأرواح والممتلكات، لأن إدارة الكوارث بصفة عامة تحتاج إلى العديد من عمليات التخطيط والنشاطات وأخذ القرارات والتجربة والممارسة، لأن أي خطة مدروسة وناجحة على المستوى الإداري يجب أن يتداخل معها دور العديد من الجهات ذات العلاقة. فنجد من الدرجة الأولى
وزارة الداخلية، نعني به السلطات المحلية أو السلطات بصفة عامة، وممثلي الجماعات الترابية، وكذا الوقاية المدنية والمجتمع المدني وأجهزة الإعلام والتواصل، وكذلك المياه والغابات. فيجب كل أن يتسلح لهذه الظواهر: الدرك الملكي، الأمن الوطني، وزارة الصحة، وزارة الشباب، مديرية التعاون الوطني، المجلس العلمي بالفتاوي، ومندوبية التعليم للتحسيس وتوعية التلاميذ، الهلال الأحمر للمساهمة في الإنقاذ، الهلال الأحمر في جميع مراحل الكوارث بصفة عامة. هناك مجموعة من المتدخلين يجب أن يقوموا بعملية الإشراك والمشاركة من أجل التحسيس وتوعية المواطنين، لأن الأزمات النفسية أكثر بكثير من الأزمات المادية التي توجد حاليا على الساحة. كل هذا من أجل تغطية المسافة الكبيرة بين الإجراءات الوقائية وصولا إلى الإجراءات العلاجية المتأخرة. هذا ما نريد قوله في هذا الفيديو من أجل إيصال ما توجد عليه حالة منطقة الريف للاعتراف ضمنيا من طرف الدولة بأنها كارثة من كوارث طبيعية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.